قبل أن نبدأ صلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك. واليوم سنتحدث عن أغرب الأشياء التي حدثت في العالم، وبعضها لم يجدوا لها حلا إلى اليوم. قبل تاريخ 13 سبتمبر 2002 كان جيسون باجيت رجلا عاديا يعمل مندوب مبيعات إحدى الشركات في مدينة تاكوما ولاية واشنطن، وكان لا يشغل باله سوى ملذات الحياة السطحية. إلا أنه عشية ذلك التاريخ انقلبت حياته رأسا على عقب بعد تعرضه لهجوم عنيف من أحد اللصوص وتلقيه ضربة خطيرة على رأسه عانى على إثرها ارتجاجا شديدا في المخ. وعندما استيقظ كان جيسون قد تحول إلى عبقري رياضيات. وفي مقابلة أجرتها لايف ساينس مع جيسون قال أنه عندما استيقظ في المستشفى كان يرى المعادلات الرياضية في كل مكان من الغرفة، معادلة فيثاغورس، دوائر، منحنيات، معادلة معقدة، كان يرى حلولها بسيطة للغاية. وبعد ذلك تغيرت حياته إلى الأبد، حيث تم تصنيفه ضمن 40 شخصا في العالم الذين أصيبوا بمتلازمة العبقري، وهي حالة لم يتمكن العلماء من تفسيرها إلى الآن. تتسبب في ظهور مواهب عظيمة في الرياضيات، الموسيقى، الفنون ومجالات أخرى بعد التعرض لحوادث مشابهة. في صباح 2 من يوليو عام 1951 زار أحدهم شقة السيدة ماري ريزر في ولاية فلوريدا الأمريكية، وعندما حاول إمساك مقبض الباب لفتحه تفاجأ بسخونة المقبض الشديدة، وأدرك أن أمرا ما يحدث بالداخل، وطلب المساعدة. وقام الناس بكسر الباب للتمكن من الدخول، وفي تلك اللحظة أصابتهم صدمة مرعبة مما شاهدوه. عثر على السيدة ماري ريزر محترقة بالكامل وهي جالسة على كرسيها، تحولت إلى رماد ولم يبقى منها إلا قدميها من الأسفل. والغريب أن الشقة كانت بحالة طبيعية ولا يوجد فيها سوى آثار قليلة للحريق، ما يثبت أنها لم تحترق. وبعد سنوات فسر العلماء الأمر بأنه ظاهرة الاحتراق الذاتي للبشر، وهو ظاهرة نادرة لا يوجد لها تفسير علمي حتى الآن، ولا يعرف إلا عدد قليل من الناس الذين أصيبوا بها في التاريخ، ومن بينهم السيدة ماري ريزر. جسر أوفرتون في دنبرتون باسكتلندا يعرفه معظم الناس بأنه جسر الكلاب المنتحرة، لأنه منذ أكثر من 50 عام وقع إطلاق العديد من الكلاب هناك، وانتهى بها المطاف في قاع الوادي. حتى الآن لم يتمكن العلم من تفسير هذه الظاهرة، حيث تصل الكلاب إلى الجسر وفجأة يبدو كأن شيئا ما يدفعها للقفز من أعلى الجسر. يعتقد البعض أن جسر أوفرتون هو المكان الذي تلتقي فيه السماء مع الأرض، مما يمنحه قوة التنويم المغناطيسي. كما توجد شكوك تقول أن بعض الثدييات التي تعيش تحت الجسر تجذب رائحتها الكلاب. نعم، هناك حافلة تعمل بالكامل عن طريق براز الإنسان وفضلات الطعام أكرمكم الله، حيث دخلت بايو باس التي تضم 40 مقعدا الخدمة في جنوب غرب إنجلترا في عام 2014، وهي مدعومة بالكامل بالميثان الحيوي، والذي يتم إنشاؤه من خلال معالجة البراز البشري ومياه الصرف الصحي ونفايات الطعام أكرمكم الله. وعلاوة على ذلك توجد اليوم حافلات مماثلة في أجزاء أخرى من أوروبا، ولذلك هذا من أغرب الأشياء التي يجب أن تعرفها. الدجاجة مايك والتي نجت بعد قطع رأسها معروفة أيضا باسم مايركل مايك، كان عمرها 5 أشهر. نجت بعد أن قطع مالكها رأسها عام 1945. كانت على قيد الحياة بعد أن أزال الفاس الجزء الأكبر من رأسها، لكنه أخطأ في الوريد الوداجي تاركا أذن واحدة ومعظم جذع الدماغ سليم. أبقاها أصحابها على قيد الحياة لمدة 18 شهرا، وكان ذلك بقصد كسب المال من خلال عرضه رغم ألم الدجاجة. سفينة جويتا هي سفينة تجارية اختفت في ظروف غامضة في جنوب المحيط الهادي في عام 1955. على الرغم من أن بإمكاننا أن نفهم أن السفن تغرق والمآسي تحدث، لكن لم يكن هذا هو الحال مع هذا اللغز. ما لفت انتباه الجميع هو أن جزءا كبيرا من السفينة لم يغرق، لكن لم يكن داخلها أي شخص. كانت السفينة في الأصل تحمل 25 شخصا، لكن أثناء البحث لم يتم العثور على أي منهم. تركت هذه القصة الكثير من الحيرة حول سبب عدم بقاء الطاقم ببساطة على متن السفينة، وكيف لم يتم العثور على أي من أجسادهم.
هناك جزيرة في اليابان مكتظة بالأرانب. استخدمت هذه الجزيرة خلال الحرب العالمية الثانية كموقع عسكري لاختبار المواد الكيميائية المستخدمة ضد الصين مثل الغازات السامة. يقال أنه لاختبار آثار السم استخدم الجيش الأرانب، ولكن أطلق سراحهم جميعا عند نهاية الحرب. ونتيجة لذلك يتجول اليوم الكثير من الأرانب في جميع أنحاء الجزيرة، وأصبحت منطقة جذب سياحي وجنة لمحبي الأرانب. لا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو والاشتراك بالقناة إذا أعجبك المحتوى.